اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهارده معانا بشرى لكل اصحاب المخالفات وبلاغات التغيب داخل المملكة او بلاغات الهروب. هناك فترة تصحيح اوضاع جديدة مدتها 6 اشهر للعمالة المنزلية بالمملكة. هقول لك على الرسوم وهنعرفك هي لمين الفترة التصحيحية دي، والفئات التي لا تنطبق عليها تصحيح الاوضاع، والشروط الأساسية علشان تستفيد من المبادرة، وخطوات تصحيح الأوضاع، وهتبدأ من فين وإزاي. وكمان هقولك على حاجة مهمة في نهاية الفيديو. ويلا بينا على التفاصيل، ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. من أكتر المشكلات التي تواجه العمالة المنزلية في المملكة هي بلاغات التغيب عن العمل أو بلاغ الهروب، وخاصة للعمالة المنزلية أو العمالة المساندة. النهاردة وزارة الموارد البشرية أعطت مهلة 6 أشهر إضافية لتصحيح أوضاع العمالة المساندة أو المنزلية التي سجل ضدهم بلاغ تغيب عن العمل، وذلك اعتبارا من 11 من شهر نوفمبر حتى 11 من شهر مايو 2026. يعني الفترة كلها عبارة عن 6 أشهر، بدأت من 11/11/2025 وهتنتهي في 11/5/2026. يبقى هناك في نقطة مهمة جدا، وهي إن التصحيح بيشمل جميع العمالة المنزلية التي تغيبت عن العمل قبل تاريخ 11/11/2025. خلاص كده؟ يبقى أي حد هيسجل عليه بلاغ تغيب عن العمل بعد يوم 11/11/2025 لا تشمله هذه المبادرة. وطبعا المبادرة دي زي ما انا قلت لك هي للعمالة المنزلية، زي السائق الخاص والمزارع وراعي الغنم، واي مهنة تصنف عمالة منزلية او عمالة مساندة. تعالوا نعرف الشروط التي ينبغي توافرها علشان تعرف تصحح وضعك وتكون نظامي داخل المبادرة. اول حاجة هو تاريخ بلاغ التغيب. زي ما انا قلت لك ان يكون تاريخ بلاغ التغيب المسجل عليك قبل يوم 11/11/2025. تاني حاجة العمالة المستهدفة، زي ما انا قلت لك هي العمالة المنزلية التي دخلت المملكة بطريقة نظامية وليس عن طريق التسلل، او العمالة التي يسجل عليها بلاغ تغيب بعد تاريخ 11 نوفمبر 2025. تالت حاجة المبادرة بتشمل العمالة المنزلية التي تغيبت عن العمل وما زالت موجودة داخل المملكة ولم تغادر، أما العمالة التي غادرت لا تشملها هذه المبادرة، أو العامل اللي هيسجل عليه بلاغ تغيب بعد يوم 11/11/2025. رابع حاجة يشترط أن يكون هناك صاحب عمل جديد، وصاحب العمل ده لديه رغبة واستعداد لسداد الرسوم والغرامات المتأخرة على العامل. يعني لازم الأول تبحث عن صاحب عمل جديد يقبل سداد الرسوم والغرامات، وبعدها تبدأ في الإجراءات اللي أنا هقولها لك في آخر الفيديو. خامس حاجة ودي مهمة جدا، وهي إنه لا يسمح للعامل بتغيير المهنة بتاعته أثناء عمل إجراءات النقل عبر منصة مساند. يعني وانت بتعمل إجراءات نقل الكفالة مش هيسمح لك النظام أو المنصة إنك انت تغير المهنة بتاعتك. تمام كده؟ يبقى دي الشروط. طيب لو الشروط دي توفرت عندك هتبدأ ازاي ومن فين؟ بص كده، اول خطوة في تصحيح الاوضاع هو انك انت بتبدأ تدور عن صاحب عمل جديد يقبل انك انت تنقل عليه كفالة وعنده استعداد لدفع الرسوم والغرامات الموجودة عليك والمتأخرة عليك. اول ما تلاقي صاحب العمل ده، صاحب العمل هيبدأ في الدخول على منصة مساند، وهيقوم بتقديم طلب نقل خدمات عبر المنصة وبيسجل بياناتك كعامل. دي أول خطوة. بعد كده أو تاني خطوة، بمجرد ما صاحب العمل يقدم الطلب ويستوفي بياناتك، هتقوم أنت كعامل بالدخول على منصة مساند، هتلاقي ليك إشعار، هتبدأ إنك أنت توافق على طلب نقل الخدمات. الخطوة اللي بعد كده هيقوم صاحب العمل بعد ما تكون إنك أنت بلغته إنك أنت وافقت على الطلب نقل الخدمات، هيدخل هو على منصة مساند وهيوافق وهيبدأ في دفع التكاليف والرسوم المطلوبة. والرسوم دي بتختلف من حالة للتانية
حسب مدة بلاغ التغيب والمخالفات اللي عليك، علشان ما حدش يقول لي الرسوم كام بالظبط. بعد ما صاحب العمل بيدفع الرسوم بيبدأ في تكملة الإجراءات، ولكن عبر منصة أبشر من حسابه على المنصة. دي كده كل تفاصيل الخبر عن مبادرة تصحيح الأوضاع للعمالة المنزلية. وفي نهاية الفيديو إذا عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.